السلام عليكم البنات. حرتوا شنو ديروا للعشاء اليوم؟ ان شاء الله باذن الله غادي نحضروا اسهل وجبة ممكن اننا دغيا دغيا نزربوا عليها وكتجي لذيذة وكتعجب الكبير والصغير. عندي هنايا اول حاجة كمية ديال les toasts، هادو كيمشيو على حسب نتوما البيريكس فين غادي ديروا. عندنا هنايا جوج بيضات كما كتشوفوا، عندنا هنا شوية ديال الحليب، عندنا هنايا سميتها الهريسه اختيارية، عندي هنايا الزيتون خضر مقرض رقيق بزاف البنات، هذا دوزتو في ال hachoir، هذا اختياري ممكن انكم تستغناو عليه. عندي هنا التوابل اللي غادي نديرو، عندنا هنا شوية ديال الزعتر، شوية ديال الكوزه، شوية ديال المروزيه مليحة، شوية ديال القزبور، شوية ديال الثومه مجففة، وشوية ديال البزار. هادو هما التوابل ان شاء الله باش غادي نسمو. وعندنا هنايا fromage râpé rouge ها هو، وعندنا هنايا عفوا الكاشير حتى هو râpé، هذا مرتدل، ممكن انكم ديروا كاشير احمر، ممكن انكم ديروا مرتدل. على بركة الله غادي نديروا البيضة الاولانية، ها هي الحمد لله خرجت مزيانه. كبوها في هذاك الاناء اللي غادي نخلطوا فيه كلشي، ونضيفوا الثانية كذلك، نطلقوهم بعدا مزيان بال fouet. دابا غادي نضيفوا دوك التوابل كاملين دقه واحدة. الا عندكم البنات حتى شوية ديال الثومه عفوا البصله مجففة ضيفوها. الخليط هو هذا. دابا غادي نضيفوا ديك الكمية ديال الزيتون كما قلت لكم، دوزوها في ال hachoir باش تكون رقيقه بزاف. غادي نضيفوا la sauce piquante كما قلت لكم اختيارية، شوفوا نتوما الكمية اللي نتوما بغيتو تضيفوا، المهم باش ما تجيشكمش هذا بزاف، باش ما تجيكمش حارة بزاف. ودابا غادي نضيفوا ان شاء الله باذن الله الحليب. الحليب البنات au fur et à mesure، انا ما غنديرش يمكن كاس كله، ما غاديش نديرو، غادي نشوف على حسب الخليط، تمشيو على حسب. مثلا بيضة غتضيفوا غير شوية، جوج غتضيفوا على قد جوج بيضات اللي ضفتو. بالنسبة ليا انا درت جوج بيضات، الله يجعل البركة. ها نتوما كاس ما كاملش، تقريبا واحد النص ديالو الكبير صافي، وهذا راه صغير البنات ما كبرش بزاف. هذا هو البيريكس فين غادي نديرها. انا درت هذا الكبير هذا البنات، نتوما ديروا بيريكس صغيور ولا كاع les pyrex دوك individuels الفرديين ممكن. على بركة الله غادي نبداو بحال هكا، غادي نديروا الخبز ديال les toasts ديالنا على هذا الشكل هذا. غادي نديروا وحده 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 على حسب البنات كما قلت لكم نتوما البيريكس ديالكم واش كبير ولا صغير. دابا على بركة الله نخلطوا هذا مزيان. غادي نشدوا واحد المعلقة البنات وغادي نبداو نسقيو هادو les toasts ديالنا بحال هكا على هذا الشكل هذا. نبقاو نمشيو معاهم كاملين، نحاولوا اننا نوزعوا هذا الخليط مزيان بهذه الطريقة هذه. اول حاجة غادي نبداو نديرو نعمروهم بديك المرتدل ولا الكاشير بحال هكا، والفرomاج كذلك بنفس الطريقة. donc كاشير فوق منه ال fromage، نفس الطريقة اللي درنا غنعاودو نديروها مرة واحدة اخرى بحال هكذا البنات. غادي نسدو هادوك les toasts ديالنا، عرفتي كي كيجيو البنات رائعين جدا جدا وساهلين، ما كيكلفوناش بزاف. كما قلت لكم نفس العملية عاوتاني غادي نديروها بالنسبة لهاد الطبقة الثانية، عاوتاني الكاشير وال fromage. هانت حبيبه ديالي ها هي خرجت، شوف تبارك الله زوينه. انا حبيبه ديالي وبصحتكم وراحتكم. يجي غزال، شوفوا كيهشيش مسقي ومقوم وساهل، بنين بنين بزاف، بالصحة وراحه. جيت نشارك معكم شادي نقول لكم هاد الحاجة الزوينه، هاد le verre ولا هاد الكاس هذا en porcelaine، كيخدم بالضو، كيسخن، غزال رائع جدا. Le box ديالو تيجي على هاد الشكل هذا، ها نتوما هذا هو le box ديالو، كيتحل من هاد la partie هادي، كيتجبد المهم بحال coffret. ها نتوما راه coffret نيت زوين رائع جدا، تقدروا انكم تاخذوا لراسكم، تقدروا انكم ديروه زعما حتى هذا هديه ولا كما كنقولوا cadeau، غزال بزاف. المهم انا غنشارك معكم بالنسبة للبنات اللي كيشوفوا في les sites وهذا وما كيعرفوش الطريقة ديال الاستعمال ديالو، لانني انا براسي حتى جابوا ليا livreur دابا، والله الا دابا جابوا ليا، دابا فتحت معكم دغيا دغيا باش نوريكم باش الناس كاملة تاخذ فكره. المهم انا عزلت هاد la couleur rose، هما راه فيهم le rose وفيهم en même temps le vert، واغلبيه كتلقى فيهم غير le vert. انا شحال هادي كنت غادي ناخذ داك العام، لان هادو خرجوا السنة اللي دازت ماشي هاد السنة هادي، ولقيت فيهم غير le vert ما لقيتش le rose، واخا كيكونوا حاطين l'annonce كاين ال vert وال rose وتا واحد la couleur اخرى يمكن blanc je crois. المهم اغلبية كيكون فيهم le vert، كيجيو على هاد الشكل. كيكون بال prise ديالو، ال prise ديالو راه هو هذا، انا درتو دابا في الضو. انا غادي نشارك معكم دابا، حاولت انني ندير لكم هذا carré باش تشوفوا الناس كاملة ولا البنات ولا المهم الناس كاملة بنات ولاد bien sûr ياخذوا فكرة على هذا المنتوج هذا. هما راه تبارك الله داير التجارة وشكر راسو، mais انا من خديتو غنوريكم كيفاش. Bon ملي كتبرونشيه في الضو بعدا كيجي هكا، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي هكذا من الداخل عادي بورسولين، وكتجي هاد المعلقة ديالو بحال هكذا معاه، راه كتجي بحال هكا، كتجي في واحد الميكا ديالها بحال هكذا. المهم هذه اغلبية ما عرفتش كاين اللي غيستعملها كاين اللي ما غاديش يستعملها، بالنسبة ليا انا ما كاينلاش غادي نستعملها. شفتوا صافي ملي كتحطوه كتبرونشيوه في الضو كتحطوه دابا هكذا ما غاديش يخدم لكم، ولكن الا كحزتوه منين كيتكحزوه بحال هكا وكيكون بحال هكا شتي كتكحزوه الوسط كيكون داير كامل على ديك البلاصة ديال التسخين، راه هي ديال اللي كتعطي الحراره. عاد كتشعل هنايا البوله بحال هكذا صافي، وراه ترى تبارك الله راه كيسخن، يعني نتوما اصلا غتحطوا فيه هذا ديالو، غتحطوا فيه الحاجة سخونة اصلا، فهمتي، سخونة ولا دافيه، وهو ما حدها تمايا في هذا سميتو ما حدو في الضو، هو كيحافظ لكم على داك الحرارة ديالكم ديال داك المشروب اللي تما، سواء اتاي قهوة اللي بغيتو نتوما. المهم هذا هو هكا كي غنحيدها، غادي غنحيدو بحال هكا غادي يطفى، فهمتي، كتجي بحال هكا. ها نتوما هي راه بدات كتسخن، شي بدات كتسخن، هادو سميتو هو اللي كيعطي الحراره. وغنوريكم حتى الكاس ديالو من اللور كيفاش كيجي le gobelet. شتي دابا دوك الدورات هما اللي كيتحطوا هنا، هاد الدورة هادي خصها تكون محطوطة كما قلت لكم مزيان هنايا، ها انتم غير كتحطوها مزيان على داك ديالها وهي كتخدم بحال هكا وصافي. اللي غادي تاخذ ان شاء الله زعما لاحقا من مورايا ولا مترددة انها تاخذو ما عارفاش كيفاش كيتستعمل، راه هذا هو طريقه الاستعمال ديالو، كيجي على هاد الطريقة هادي. شوفوا شحال زوين رائع جدا. انا الصراحة الله عجبني بزاف. انا ملي كيدخل انا الماكلة ديالي ثقيلة بزاف، وملي كيدخل البرد كيبقى ال gobelet ديالي ولا الكاس ديالي كيبرد ليا، وانا كنبغي نجلس كنبغي نتنشوى على داك ال gobelet ديالي، ما كيبقاش شاد ليا الحراره. فانا فكرت انني ناخذ هذا زويون، خذوه. المهم اللي خداتو بصحة وراحة ولا اللي خداه بصحتكم وراحتكم جميعا.